اليوم قررت اروح عند بيت امير سنوبي واشوف وجهه. طبعا امير سنوبي سوى عملية وما في احد شاف وجهه، حبيت اني اكون اول واحد يشوف وجهه، ان شاء الله يكون موجود بالبيت. طبعا امير سنوبي مسوي عملية تجميل بوجهه، وانا طبعا جاي البيت وهو ما يدري ان انا جاي. اجيت الحي الشعب وقعدت اسال بالعالم 3 ساعات وانا اسال بالعالم لحد ما وصلت بيته، والحمد لله وهسه جاي يشوفنا، وان شاء الله يكون قاعد مو نايم ومتحمس اشوف وجهه الجديد. يكون نايم. اكو واحد يقول منو؟ انا عزام. عزام صديقي امير سنوبي، يحب من معجبينه. شلونك؟ ان شاء الله بخير، الله يساعدك، شلونك؟ والله حاب اشوف امير سنوبي، عادي؟ قاعد لو نايم؟ يلا. تفضل عمري. الله يستر، ان شاء الله ما يكون نايم. الله يستر، بسم الله، والله اني متوتر، والله اني خايف، هذا اول ما بشوف ولك امير سنوبي، عفوا سنوبي. شلونك؟ ان شاء الله بخير. الله امير سنوبي، الحمد لله على السلامة. وريني وريني وجهك، ولو ما توريني ما يفضل وريني وجهه. خدمتك، وهذا المقطع نشره، بس اريده من يمك انه بس بالمونتاج تخفي وجهي بس، لان انا بعد ما متحضر اطلع وجهي، وانا اخليك على راسي وكل خطوة الفها له، وهسه اجيب لك طلي ام العراء وتاكل هنا أنا وياي بعد. لا ما يحتاج ما يحتاج، بس ترى وجهه علينا، انت من السعودية شلون؟ بس وجهه يا شباب تغير كلش وجهه.